4 كيلو ديال اللحم اللي غادي نديرو بها خليع بلدي. اول حاجة هادشي خصو يتقدد، donc نقطعو طريفات شوية رقاق، ومن بعد ما كنقصوه تقريبا بحال هكا. نضع القزبر، الملح، نملحوه باش ما يخسرش، الثومه بودر، ونا نخليو منشور. شوفوا اللون ديالو كيف بدا تيولي، هي بدا تيكحال، الجو لي بحال اللي غادي تصب الشتا. اللهم نجي نحيد هادشي. هو عرفتو ريحه القديد اللي كاينه هنا ما ندوزش فيها. هادي 8 من رب نخرجو زعما غادي دابا طلع من الهاه. شتا اصلا الطرف في هاد البرد هذا يكرم. شوفوا شتي هذاك اللي شاعل، هذاك راه كوكب، ملي تشوفوه بوحدو عرفوا كوكب، كوكب الزهرة وقال هو اللي تيكون. هذه معلومة. ها هو النهار الثالث، هو راه ولا قاص، مازال شوية ولكن المهم اليوم كاع يكون ناض. هو المهم عمليا شوية كاين شوية الدجاج الحمد لله كاع ما طار. ها هو راه يكون نشف، ها هو راه نشف، ها راك عليه بحال هكا وتباين الناس، فهمتوا؟ ايوا شحال خرج لينا ديال الجديد. هو هذا سمع لحم مجفف، لحم مقدد. دابا normalement هاد ال jerky هاد ال beef هاد normalement راه كيتكال normalement. نشوف، تقدر تاكلو خضر، لحم مقدد. اوه فين المذاق ديال الدم. كيلو و600، كيلو و600. شوية ديال القزبر، شوية ديال الكمون، وتكب ليا بزاف. ونديرو شوية ديال الثومه، خصها تكون بحال هكا كاملة. المهم شديت الطروفات اللي فيهم الشحمه بلا ما تطلق هادشي. ملي غيبدا يغلي بحال هكا، ايوا هو نديرو فيه داكشي ونخليوه يطيب. نبدا شوية سخون عندك. عارف شحال سخون صراحة المذاق الواعر. واخا يبان لكم مع زوير رطب، فهمتوا؟ واخا هكاك رطب. هو داك الصبغه البيض. حيت ما خصكمش تخليوه يطيب بزاف، خليوه غير ربع ساعة. انا راه خليت شي ساعة الا ربع وقيله، دابا راه ولا ناضي.